شايفين هذا الكيس؟ قعدت 25 دقيقة أنا واقف على الطابور لحتى حسنت أخده، يا حزركم شوفوا جواته. هاي الوقفة كلها اللي وقفناها كرمال نجيب كرواسون جبنة وشوكولا، يا حزركم مستاهل نوقف 25 دقيقة كرمال ناخذ order كرواسون؟ هلا حنشوف. طبعا هي كرواسون الجبنة هي كتير سخنة، اخذناها من عنده طالعة من الفرن مباشرة، لندوق نقول بسم الله نشوف شو الترتيب. والله وقفنا كتير عنده. على فكرة طعمة الكرواسون بجبنة كتير طيبة، يعني جيدة جدا. حنشوف الشوكولاتة ونعطي رأينا بالآخير. طبعا هذا شكل هالكرواسون بشوكولا، يا عيني. هلا هي باينتها مدعومة، شيء أكابر أكثر من الجبنة. بسم الله. عرفتوا شو اسمه المحل اللي اخذنا من عنده؟ اسمه كرواسان الإيمرية. ما شاء الله كثير زحمة عنده، فما عرفنا نصور نحن منه، الله يرزقه. كرواسان الجبنة كان سعرها 8000 ليرة على القديم، 80 ليرة على الجديد. كرواسان الشوكولا نفس الشيء. إذا اجيت مرة ثانية على الإيمرية يمكن ما أجرب من عنده، السبب الوحيد اللي بيمنعني أجربه هو الطابور الطويل عنده والانتظار الطويل والزحمة وكمية الناس اللي واقفة. أنا زلمة ما بحب الانتظار، بحب آخذ order ي دغري واتكل على الله. اكتبوا لي محلات كرواسان ثانية ظريفة بالشام تنصحوني أجربها، بحبكم كثير، سلام.